والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون Amrita, can you see? Yes. إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون Okay, beta, 3 times. إني إذا لفي ضلال مبين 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 إني آمنت بربكم فاسمعون
إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون إني إذا لفي ضلال. ओके बेटा। वमा लिया ला अअबुदुल्लज़ी फ़तरनी व इलैहि तुरजऊन। وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون. माशाल्लाह। आगे बेटा। हाँ बेटा, कैन यू सी? Yes. قيل ادخل الجنة قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. قال يا ليت قومي يعلمون. एक मिनट बेटा, मैं पेज दूसरा ओपन कर। हाँ बेटा, कैन यू सी? Yes. قيل ادخل الجنة قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. قال يا ليت قومي يعلمون. ओके बेटा, 3 टाइम बेटा। قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. ओके बेटा, अगेन। قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. ओके बेटा। إني إذا لفي ضلال مبين إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. माशाल्लाह। ओके बेटा, 1 टाइम। وما لي لا أعبد الذي فطرني وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. माशाल्लाह माशाल्लाह बेटा, माशाल्लाह। ओके मेरे बेटे, आपने इसको याद करें, ठीक है बेटा? ठीक है। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।